يا عمري انا صار وقت الوداع. شو هالاستيكرات؟ شوفوا شو عاملين سوار ببرهان. أتينا وإلا حبوا يودعوا بطريقتهم الخاصة لبرهان، طريقتهم دايما مميزة بناتي. برهان، ديري بالك على حالك، البيت في امانتك حبيبتي. حكينا واحنا وصينا هون جماعة اصدقائنا كمان حيطلوا عليكي، وهن قريب من هون يعني كانه هن عيله، واي شيء بيلزمك حكينا. تمام؟ هذا الفيديو وداعهم، حتشوفونا باسطنبول ان شاء الله اذا وصلنا بخير وسلام. يا روحي انا ولا حترتاحي؟ انا قلت نفسي قلت لا حرام. حبيبة قلبي، حبيبة قلبي، انتبهي على حالك كثير منيح، انتبهي على دولتشي. وين دولتشي؟ دولتشي ايه لا عم تاكل قبل ما نروح. يا روحي انا صحتين وهنا. دولتشي وينها؟ وين دولتشي؟ الا شفتيها؟ لا ما طلعت. دولتشي وينها؟ دولتشي انتبهي على حالك كثير كثير. ربنا تروحي معك. بسلامة وترجعي اي شيء بسلامة. بيلزمك امانه فورا. حبيبتي اكيد طبعا، تسلمي. خلينا نروح يا جماعة قبل ما نتاخر على المطار. اساس كنا ناخذ شنطتين، وحده كبيرة وحده هاي. بالاخير طلع السوار افندي عنده صبابيط وشغلات جديدة على الجهاز. ايه والله مشانك اخذنا. ففي شغلات جديدة السوار حطها هون لانه ما كفت الشنطايه الكبيرة، فحناخذ ثلاث شناتي. يعني بالاخير وصلنا على ثلاث شناتي. كنا ما حابين ناخذ ثلاث شناتي مشان ما نتلبك فيهم. اهم شيء عربية اتينا لانه باسطنبول حندور كتير كتير. وهون حطينا السيارة، تعي مامي، هون حطينا السيارة جوا تحت الخيمة مشان ضربة الشمس انه قوية كتير برا، فاحسن هيك. Mom, look at this car. Yes يا عمري انا. ودعوا البيت معي، اسفة اذا الدقة مو واضحة، الكاميرات كلهم بالشناتي، فودعوا البيت معي. مع السلامة، حتشوفونا في اسطنبول ان شاء الله. نعمل لكم جولة و tour هيك بالشقة تبعنا. بستنى الا تخلص التاكسي يجي عشان نروح. اخذنا بيت بموقع بجنن بجنن، اكثر شيء بجنن كرمال جيهان. ليش؟ على فكرة الموقع هذا كثير كان قريب من أكثر مكان أنا وسوار لما كنا بعلاقة مع بعض نروح على هذا المول. البيت موجود، يعني بتطلع على البلكون او على هو بيت فندقي، اذا بتطلع على من الشباك انت بتطلع على اكبر مول، يعني المول جوا المول. جوا، اي والله. يعني انت بتنزلي من الاسانسير جوات المول. بالضبط. وهذا المول شو؟ اكثر مول انا وسوار كنا نروح عليه مع بعض. يا الله ذكريات، ترقبوا ذكريات كثير بتركياها، ما تقولوا ما قلت لكم، قلت لكم. طبعا هون حطينا الكاميرات، حطينا القصص. التيني يا حرام حملتها كثير ثقيلة، هاي حصرا سوار لازم يحملها لانه كثير ثقيلة، فيها لابتوب فيها كثير شغلات. نحطها هون. سوار هي عليك، ها ما لنا علاقة فيها. هي علي؟ شنطاي لانه كثير ثقيلة، يعني انت خرج، ما نحن ما خرج، بس انتبه ها، انتبه ما توقع. وهي معي قبل، وهي يعني حطها بنفس الجهة. حبيبة قلبي يعطيك ألف عافية برهان على كل شيء، شكرا. إن شاء الله هيك غمضة عين فتحة عين بنجي إن شاء الله. حبيب قلبك. أخيرا اجى التاكسي، خربط الطريق مرتين. لوشي أخذت قيلولة، إلا نعستي مامي؟ ها؟ ليه أخذتي قيلولة؟ لسه وين؟ لسه وين؟ طيارتنا 3 الصبح. برهان حبيبتي bye، حاشتاق لك حبيبة قلبي، خليلي قلبي. يلا سوار خلينا نروح نودع البيت. تعي اتينا إلا بأمانتك البيت، ها برهان؟ البيت بيتك، ايه شو ما لازمك خبري. Bye bye، دعي لنا نوصل بخير وسلامة حبيبة قلبي. يلا bye bye حبيبتي، يلا bye. نعم. بدك ما بدي ولا شيء بقى، يعني 40 دقيقة وتقلع على الطيارة. حبيبي روح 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 روح، اتينا روحي ماما. يا عمري شو قد متحمسين البنات، ابوس روحكم انا. Guys نحن بوشنا الى بوابة الطيارة، متحمسين. سوار عم بيغني، الاجواء حلوة، السماء صافية والعصافير تزغزغ. احلى شيء البنات كثير متحمسين. يا عمري انا. اكثر رحله انا مخطط لها ومرتاح فيها انه ما معنا شناتي زيادة، هدول الشناتي. ايه ما معنا شناتي، شوفوا ما معنا شناتي ابدا، بس في شنطاية اللابتوب والكاميرا. هي اجباري كاميرات. شو يا روح؟ Look at me and Ready? Wait. 3, 2, 1. Good, good. يا روحي يعني. أتينا أتينا، إذا تضيعي قطتك والله مستحيل نلاقيها يا عمري. Hey. Okay, be careful, okay? Dubai. دبي. قولي وداعا وداعا وداعا. الا من كثر ما متحمسه ما بتعرفي شو عم تعمل هي وقتينا. دعونا نوصل بخير وسلامة guys. يا هلا يا هلا يا هلا. هلا يا هلا. منور Hi, günaydın. Günaydın, günaydın حبيبي. هلا وصلنا، هلا وصلنا على شقتنا. تعالوا نعمل لكم فيها tour سريع لانه حننام فرطانين تعب. ايه والله. والله مو نايمين ابدا ابدا ابدا. من وين نبلش لكم؟ ها؟ والله نبلش من هون. هلا هذا هاي هذا شقة فندقية. يعني كل البناء مثل الفندق، في خدمات نفس الفندق وكذا، وفيها كل شيء، يعني كل الخدمات موجودة فيها، بس هن عبارة عن شقة. شقة، okay، هيك احسن على فكرة. الواحد بياخذ راحته. ايوه بالضبط. هون مطبخي، ترى مطبخي فرن، في كل شيء. رح نعمل اجواء اكل طبخات، يعني مو بس رح ناكل برا. ايه والله في كل شيء. ايه والله، كل شيء. شوف. براد، حتى في ميكروويف، هاي فرن، تركيات. في قصص، في دنيا، في كل شيء، في جلاية، في حتى هون في غسالة. ايه في غسالة. نشوف. نحن نشوفه بس. okay. تكون رحلة عائلية وهيك يفضل تكون شقة أحسن من أوتيلات. بناخذ راحتنا أحسن. يعني هي الشقة مثلا صحيح شقة فندقية، مثلا يوميا في تنظيف، بيجوا بينظفوا، بيشيلوا كل شيء، بيعيدوا ترتيب كل شيء، مثلا خدمات الشناتي فوق تحت، المي، الغذاء، كل شيء كل شيء يعني. ايه وكمان فكرة انه ناخذ شقة احلى لانه نحن بناخذ راحتنا اكثر، هيك بتحسوا حالكم قاعدين بالبيت بنفس الوقت. واحلى شيء جيهان حبت هي الشقة كرمال شو؟ هذا الشقة بيطل على احلى مول، مول جيهان بتحبه لسه من ايام زمان، قلنا ذكريات كثيرة انا وجيهان بهذا المول. فهذا يعني المول قدام، يعني شو مدخل المول قدامنا. ال view، اصبر وما تستعجل عليه. هاي هي صالون بيتنا، شايفين؟ طبعا رح نستقبل فيه ضيوفنا، رح تيجي بنت حماي لعندي كمان، ممكن اختي. نروح لعندها. ايوه. وقت عم تقولي بنت حماي بحس ما عم بيفهموا عليك انه هي اختي. إيه، اختك بنت حماي اختك. ما عم بحس ما. هذا المول مثل ما قلت لكم سوار، هذا اكثر مول انا وسوار لما كنا مع بعض كنا نجي على هذا المول، حرفيا اخذين بيت view كله على هذا المول. بننزل من هون في طريق فيه شجر وهيك فوق مسكر، جيهان بتمشي بهذا الممر بتفوت على المول نظامي مباشرة. بالضبط. فال view هون هي سطح المول، المول ببين من هون من تحت، وكمان في ايكيا هون، في كثير، في بيوت حلوة كثير، بيوت اسطنبول بتعرفوا. تعالوا نشوف مع بعض، حبيت هيك نسترجع ذكريات انا وسوار مع بعض هون على اكثر مول انا وسوار كنا نجي عليه. هذا هو المول. سوار المدخل المول كمان في هنيك فورم. هلا ايه فورم اسطنبول هنيك ايكيا، بس هذا المدخل الرئيسي فورم اسطنبول. نحن كثير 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 قراب منه. شوف البيوت هنيك، wow ما شاء الله شقد حلو. ايه بيوت اسطنبول. فهيك بيكون صالون بيتنا اللي حنسكن فيها تقريبا 12 يوم. حبينا ناخذ هيك شغلات مريحه وشرحه. اهم لا شيء اهم شيء المطبخ فيه كل شيء، وفيه اغراض ودنيا، وفي غساله، خزانه على ما اعتقد. وهي شو؟ هي مو خزانه؟ شو هي؟ لا هي هون الخزانه تبع هون. طب هي شو؟ ما بعرف، هلا بنشيك بعدين. okay المهم فعنا هون مخبأ سري للمونة. وهون عنا الحمام، هون الحمام شرح كبير حلو. انا بحب شقة اكثر من الاوتيلات بصراحة، بالاخص لما يكون مع الاولاد. هون عنا الغرفة، ترى سوار شو هدول؟ مين هدول؟ شو هدول؟ هاد انا وانتي؟ انا سوار اول ما دخلت لفتت نظري. يا بس شوفوا شلون عاملين. تذكري وقت كنا نعمل فيهم فروج؟ ايه انا هلا بعرف على فكرة والله بعمل فيهم فروجي. فهي بتكون في خزانة هون. جاهزين؟ يلا. ترى ال view بهذا الشكل. هلا هذا هو المول. ال view بيجن. انا بحب تركيا، بيوت اسطنبول. بيوت اسطنبول بحب لك، بس ما بينفتح اكثر من هيك بتعرف مشان الهاي. شوفوا ما شاء الله ال view بيجن كثير حلو. هويات اسطنبول معروفة. شايفين هذا الطريق؟ هون المترو سوار ببين المترو كمان من هون. هذا الطريق، شايفين هذا الطريق؟ هذا الطريق اللي فوقه مثل هيك عريشة، فهون بنمشي بنروح على مدخل المول. فهيك بيكون هيك الاجواء. والله عرفت صوت النورس. هي على شكل baby يا جماعة، مش طبيعي كثير، منظر يضحك على سوار. شكلك مشتهية كثير على البيبيات. كسرت راسك سوار، خربتها سوار من دون راس. يلا مزين، خلينا ننام هلا يا ونرتاح، جماعة، بعد شوي تعرفوا شو يبلش حسوي؟ الفعاليات. Yes، هلا حننام نرتاح، قلنا نعمل لكم جولة سريعة قبل ما نتعب ونخرب البيت ونقوم نقعد البيت، فقلنا خلينا نرتاح شوي، ننام كم ساعة، بعدين نرجع نشاطنا وفعالياتنا الاسطنبولية وال vibe الاسطنبولي. جيهان سيار الاسطنبولي حتشوفوه قريبا. حبيتك. والله. Günaydın. Birinci gün in Istanbul. In The Istanbul. first day in Istanbul. وأول يوم في اسطنبول، وروجيه أكيد اسطنبول بكل لغات العالم. Merhaba, nasılsınız? İyisiniz inşallah. اي اي، الله، شو هالاجواء الحلوه، شو هالهوايات، شو هالقصص. نحن حاليا قدام المكان اللي نحن حاجزين فيه. اليوم هو اليوم الاول، يوم عمليا اول يوم يعتبر. امبارح ما الصوت كنت رايح سيارة، لازم نركب مايك. صوتنا جاي، لا جاي جاي. والله ما هو في هوا وهيك. لا. ان شاء الله ما تنزعجوا من الصوت. إيه. معنا مايك. فاليوم هلا وين مزين؟ هلا رايحين نفطر، kahvaltı yapacağız arkadaşlar. اليوم اول فطور قلنا Evet, فطور تركي بامتياز. رايحين على الطرف الاسيوي، تخيلوا، كرمال نفطر، بس حناخذكم على مكان جميل جدا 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 كثيرا كثيرا. هاي اول يوم حبينا، بما انه اليوم اول يوم، نعمل لكم كذا اجواء، وحننزل فيديو فورا، وبعدها حيكون في فعاليات ثانيه حنشارك. بالضبط، وبهذا الفيديو ما رح يكون في يوم واحد، حيكون فيه كذا يوم. وكمان اذا حابين تتابعونا على البرنامج الاصفر على سناب، سناب العيله وسناب جيهان هون، فتابعونا عليه، معاكم 24 ساعه. تفاصيل كثيره عم بينزلوا على السناب شات ما عم بينزلوا هون. فخلينا نورجيكم ال outfit outfit check تبع ونروح. Outfit تبع اول يوم. شوفوا لي جيهان، الله ما اجمله، الله الله الله، إيه شو هالجمال، إيه بعدك شو حتشوفوا ال style، style اسطنبولي. ما تقولوا لي انا دائما بلبس تيشيرتات والوان لا، لا، معينه، بس فاليوم غير. نص نص. شوفوا القالب غالب يعني. ما شاء الله ما شاء الله، كثير طالع حلو. يلا let's go جنتلمان. جماعة، بانتظارنا. لو اتينا، hi إلا، hi اتينا، يأمرني جماله. شوفوا لي الصفار، شوفوا لي الجمال. نعم مراوح. كل وحدة اخذ مروحتها عشان اذا شوبوا. خلي لي قلبها. Let's go. شايفين هذا الطريق؟ هذا الطريق بيودي من بيتنا لوين؟ على مول كبير اسمه فورم اسطنبول. ففورم اسطنبول صاير هون. شايفين هي هي البناية اللي نحن اخذينها واللي حنسكن فيها هون تقريبا 13 يوم او 12 يوم. في هون، في هون فورم اسطنبول، هي هي فورم اسطنبول. وهون المحطة، محطة المترو كمان تبع كوجاتابا. المكان هون كتير حلو، حبيته، وقريب من كل الأماكن يعني. وهلا صرنا وين جيهان؟ في امينونو. هلا صرنا في امينونو، ناطرين ميسم وهدول عشان ناخذ السفينة ونروح على الطرف الاسيوي. هلا في هون موقف للسفينة تبع كاديكوي وفي تبع اسكودار، فانا لسه ما بعرف يعني هي نروح على اي واحد، اسكودار ولا كاديكوي. هلا بس يجوا بنشوف. خليني اورجيكم المنظر هون، كثير كثير كثير. شوف ال view خيال، متعوا نظركم. Guys شوفوا هالمنظر، ما شاء الله سبحان الله. شوفوا لي هالمنظر ما احلاه. هون المطاعم بيقدموا سمك، عم في زلمه عم بيحط خبز او شيء بالبحر هون. كلهم عم يجوا بدهم ياكلوا. ما شاء الله المنظر خيال، مليان نورس هون، قد حلو. ما شاء الله. Okay رح نطلع لفوق هلا. طلعنا بالسفينة اللي بياخذنا على اسكدر. فالسفينة بتطلعوا فيها عادي يعني ببطاقة شو اسمه تبع المترو. Wow بلشت تروح، بس وينهم؟ والله ضيعت الكل انا. هاي جيهان هون. شلون الزين؟ الوضع Let's go. خيال. Let's go على الطرف الاسيوي. شوفوا المكان جميل جدا. واخيرا لقينا المكان اللي جايين نفطر فيه، وصار وقت الغداء حرفيا. جوي واجواء كله خضار، المكان كله خضار وشجر زيتون بالنص، قصص ودنيا. شوفوا لي المكان كثير جميل. هون رح نتغدى فطر، نتغدى فطر. نفطر. يلا خلينا نفطر يا جماعة. دخلنا على المكان، حاسس حالي الريحة انه فايت على محل الضيعة، ريحة صابون غار وقصص وشغلات كلها هيك. طبعا المحل عربي والاجواء شرقية بامتياز. المحل شكله لبناني. ايه شوفوا المكان والدخلة كيف بتكون. Wow. هاي هاي شو انت بس دخلتي لهون ما حدا طلعك من هون. انا ما بدي افطر، بدي استمتع. روح روح. ما بدك تفطري قلتي لي مو؟ شوفوا طلع كيف جميل. يلا خلينا نطلع ونشوف مع بعض. ولي المكان ما أجمله. شو في هون؟ شكله في طابق ثاني فوق. جيهان شكله في طابق ثاني فوق. وين راحوا؟ والله شكله طلعوا لفوق. شو هالقعدة؟ قررنا نقعد هون، وشك اسود صاير من الإضاءة. يلا خلينا اسود؟ اسود سوادي. شوفوا المكان، الله، فطور غير شكل. هلا اجا الفطور. شوفوا لوحة فنية، يعني دافنشي ما عمل مثل هذا اللوح. الله. لا سيار، شوف شكل الشاي. شكل الشاي راحت عليك مثلا. في عنا هون كل شيء، مسبحة مع مسبحة، جبنة، حمص، أنواع عسل. هذا الزيتون منقوع بمية توت البري، توت الشامي، والله ما بعرف. بطاطا حرة، شزنوز، شكشوكة، صوص دنيا. إلا حبيتي بابي. طيب صحة وهنا. هون إذا في حدا عزمهم هون، هون في شخصين فاضيين. في شخصين، ناقصنا شخصين. خلي يجوا متابعين اثنين. ولا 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 غلطة.